قلك. بوابير الكاز. إيه شو هالببور هاد؟ لك شو هالتحفة هي؟ يا سلام، شي حلو والله. حطه من ايدك، حطه حطه وروح على السوق جيب لي لترين كاز وتعال لبين ما خلص للولد حلاقة. روح اوام. بس ما قلت لي معلم، كل هالقد مضطر لتشغل بابور الكاز؟ بالظاهر مقطوع من الغاز اكيد. شو ما اجتك رسالة الغاز؟ لا والله ما اجت، لسه بدها 6-7 ايام، وحر حق القنينة بحيطان 300,000. إيه ما رح اشتريها اذا بتضل 300,000 سنة. قلت لحالي عندي بابور كاز، ليش ما بنرجع بنطبخ على البابور؟ نزلته من على السقيفة واخدته لعند ابو قاسم البوابيري، ركب له فالة وجلدة للدفاش. صار مثل الليرة. الله عليك يا معلم، والله خير ما عملت. كتار اللي عم يعملوا مثلك، حتى في عالم عم تحط فيه مازوت وتطبخ عليه. لا عمي لا، المازوت بشحر وبيطالع ريحة، على الكاز أحسن شي. خلصني روح هات لي لترين كاز ورجع. ايه امرك امرك، يلا بخاطرك معلم. لك وين رحت؟ ما بدك مصاري؟ تعال خذ مصاري. الله ايه والله نسيت نسيت. افتح الدرج وخذ 15,000 وجيب لترين ورجع الباقي. يلا. عن جد عم تحكي؟ اكيد عم تمزح معلمي. هدول ال 15,000 يعني هذا من مؤاخذة، خليهم بجيبتك، بتشتري فيهم قضامة على سكر او ملضمينة. ال 15,000 قال. خراسو لك، شو قضامة وشو ملضمينة؟ ليش قديش حق اللتر؟ معلمي عند الدولة وبالكازية حقه 8,000، برا بدك تحكي يعني بين ال 15 وال 20,000. إيه لك شو هالحكي؟ اف 20؟ العمى ليش كل هالقد؟ ايه والله يا معلم شو بيعرفني، هيك اخر مرة شفته بالسوق. ها شرف الاستاذ زهير. اهلين بالاستاذ زهير. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلين بالاستاذ زهير. تعال اسمع هالسمعة، تعال. يا الله خير خير، شو هالسمعة؟ شو في؟ قال لتر الكاز صار حقه 20,000. العمى العمى العمى. ايه مزبوط هالحكي، هيك صار حقه. شو ها؟ شو هذا يا جماعة اللي قدامي؟ بابور كاز فيموس؟ فعلا هذا تحفة فنية. الله الله على ايام البوابير. ايه بس شو بدكم بالحكي كمان؟ رجعونا لايام البوابير. شو بدنا نعمل؟ قنينة الغاز مع انه عم نقنن وعم نعمل كل شيء على صوبية المازوت ويا دوب عم تكفي الشهر. ايه والله. وحر صار بحيطان 300. لا ان شاء الله عمرها ما تنشرى. منشغل بابور الكاز ومنطبخ، وخصوصي بهالشهر الفضيل. ايه بدك قنينتين وما بكفوه. ايه والله ايه والله معك حق. لك بس دخلك هالمسؤولين والمعنيين عم يحسوا بالمواطن قديش عم يعاني من موضوع الغاز والمازوت والغلا، وزيد عليه الكاز يا استاذ، والكاز وكل المشتقات النفطية. ايه والله انقطع نفسنا وانقطع حيلنا، وهن كل مالهم عم يضيقوا علينا بالقطارة. ايه لا حول ولا قوة إلا بالله، الله يفرج على العباد أحسن شيء. آمين. لك لساتك هون؟ لا خذ مصاري وروح جيب لي كاز خلصني. طول بالك طول بالك معلمي، رايح لا تعيط. بس قبل ما أروح يعني بلا منقودية أستاذ، شو عاملين على فطور اليوم؟ ولك رايح رايح. شايف أستاذ شايف شو اعمل فيه؟ شو اعمل فيه؟ لك روح رح ناولك بالمقص. ولي ولي صار فيها مقص، دخيلكم رح انفض. يلا السلام عليكم. الله عليك يا ابو ماجد ما اهضم.